وقت ما بتكون في المستشفى والدكاترة بيقولوا إن كل الأجهزة العصبية بتاعتها توقفت، ولما بيعرف حبيبها بالخبر بيميل على البنت اللي مصاحبها وبيقول لها الحمد لله هنخلص من الغم والنكد، لا وكمان هنطلع بقرشين محترمين نمنجه بيهم حياتنا. وهوب وبيوصل الدكتور الوسيم شين اللي كل البنات بتحبه وكل البنات حلوين، وبيقوم داخل على الأوضة اللي فيها لين، واللي أول ما بتحس بيه نوره بيغطي على المكان لدرجة إنها بتفوق من الغيبوبة، وبتقوم تفك شعرها وتلبس الهيلز بتاعتها مع شوية أحمر وأخضر وتخرج من أوضتها وكلها كبرياء وشموخ. وساعتها بتتوعد لين لحبيبها إنها تعمل منه بطاطس محمرة وبالكاتشب كمان بسبب خيانته ليها. في اللحظة دي المخرج بيقول كات، كنتوا هايلين يا جماعة، وبيخلص المشهد على كده. وبنعرف إن لين ممثلة صاعدة ولسه بتقول يا هادي في التمثيل. وبعد التصوير اكتشفت لين إن حبيبها بيخونها فعلا والموضوع مش تمثيل ولا حاجة، فقالت لنفسها هو أنا لسه هروح أزعق وأعمل فضيحة؟ خليهم يشبعوا ببعض، هو هيلاقي زي فين الخاين الغشاش. وفي وقت ما لين بتكون نازلة على السلم بتخبط في واحد وبتكون خلاص هتقع، لكن بينقذها الممثل المشهور شين وبيعمل حركة جدعانة معاها وبياخدها معاه البيت، مع إنها ما وقعتش أصلا، فمش عارفة إيه التصرف الأوفر ده بصراحة. المهم لما بتفوق لين تاني يوم بتلاقي نفسها في بيت غريب طويل عريض ما تعرفش فيه حد، فبتخرج من أوضتها فبتلاقي قدامها شين واقف في المطبخ بيعمل له كوباية نسكافيه. ساعتها فضلت لين تلف حواليه داير ما يدور ولكنها بتدور على مفتاح الشقة اللي ضاع منها، وده اللي خلى شين يقول في نفسه هي البت دي مجنونة ولا يا جدعان، والطبيعي يعني يقول لها إنها تعبت وهو خدها معاه على البيت والكلام ده. لكن شين اكتفى بابتسامة وقام لابس الكرافتة بتاعته، وقبل ما يخرج قال لها لو سمحتي ابقى اعملي عمليه اللحميه اصل صوت شخيرك ما نايمنيش طول الليل يا انسه. ولما رجعت لين على بيتها فضلت تفكر وتقول يا ترى ايه اللي ممكن يكون حصل امبارح، لانها مش فاكره حاجه خالص، وهل فعلا جالها اللحميه؟ لحد ما بيخبط الباب وبتلاقي لين لانج في وشها، ولانج ده حبيبها عشان بس تكونوا معايا على الخط. المهم ان لانج دخل البيت وفضل يشتغل لين بالحنجل والمنجل ولا اكنه ذئب بشري وما كانش بيخونها امبارح. ساعتها قالت له لين لو انت فاكرني هنديه وهصدق كلامك وافعالك عرفني بس علشان اكون واخده بالي. فقال لها لانج مالك بس حبيبتي في ايه؟ مش كنا كويسين امبارح؟ فردت عليه لين وقالت له بره يا خاين يا غشاش، وهات طبقين الاكل دول اسند بيهم قلبي مش هتبقى خيانه وجوع كمان. وقامت سايباه وماشيه، لكن لانج دخل وراها وفضل يستسمحها تصالحه ويقول لها طب وحياه سندوتشات الشاورما، وتقول له لين ابدا، طب وكروت الشحن والورد؟ فترد عليه لين وتقول له مستحيل انت بتهزر، طب الحب والشوق قالينا حبيبتي. لكن لين كانت واخده قرارها خلاص والموضوع بالنسبه لها منتهي. وشويه وبيخبط الباب وبيكون شين هو اللي بيخبط، ولما قالت له لين ان حبيبها السابق عندها وشه قلب وعينه طلعت شرار وشكله كده هيتهوى. تسالوني ليه؟ اقول لكم معرفش. ولما دخل شين على البيت قال لي لانج انت ازاي تيجي هنا يا حشره؟ مش انت برضه اللي كنت في الاستوديو وخنت حبيبتك بكل برود؟ فقال له لانج انت مين انت علشان تكلمني بالنبره دي؟ فكان رد شين عليه بانه قال انا الذي انقذتها من القمامه، فقام باصص لنفسه بكل فخر وكبرياء كده ولطش لانج قلم واخد لين معاه. ولما لين عصلجت مع شين شويه قام جابها من قفاها وقال لها انت لسه هتفكري وشدها على عربيته. في اللحظه دي كانت لين مش عارفه ايه اللي بيحصل حواليها بالظبط، لكن ده ما يمنعش انها كانت فرحانه. بعد كده خدها شين على محل ملابس علشان يشتري لها كام فستان، اصله عينها مساعدته الخاصه. وشويه ووصلت الممثله المشهوره جوري، واللي اول ما لين شافتها كانت طايره من الفرح لانها جميله ورشيقه وشيك في نفس ذات الوقت. وبعد سلامات ومراحب راحت لين علشان تجيب لجوري حاجه تشربها، ومن كتر توترها وقعت الكوبايه على جوري، واللي قامت ودت لين حته قلم انما ايه يغير معالم الوش. وطبعا لما شاف شين المنظر قام ماسك ايد جوري قبل ما تضرب القلم التاني وخد لين ومشي بعد ما قال لجوري انه هيحاسبها على القلم ده بعدين. وبالليل فضلت لين تشرب عناب وتلف حوالين شين داير ما يدور كالعاده، وقعدت تقول يا ناس يا عالم انا اتضربت قلم في اول يوم شغل ليا، صحيح اكل الكريز مش بالساهل. وكانت حزينه جدا بسبب القلم اللي خدته من ممثلتها المفضله. بعد كده اخدها شين على اوضتها علشان تنام وترتاح، وساعتها بنعرف ليه شين متمسك بدين كده، لانها كانت نفس البنت اللي كان بيلعب معاها في طفولته وفرقتهم الحياه، وكل واحد فيهم مشي في طريق لكن القدر جمعهم من تاني. ولما فاقت لين الصبح ولقت شين قدامها قاعد على الكمبيوتر بسم الله ما شاء الله عليه منور، قالت في نفسها لا انا كتر الحلويات بيعمل لي ازمه نفسيه وعاطفيه في نفس ذات اللحظه.
ما هو مش كده برضه. ساعتها راح شين وخدها وقعدها على مكتبه وقال لها من النهارده لازم تتعلم اكسل كويس علشان تقدر تتابع شغله، يعني قبض كام صرف كام كده يعني، لانها خلاص بقت مساعدته بصفه رسميه. وبالليل كان لانج سهران مع صديقه اللي قال له لانج انه عايز يشوف اي حل ينتقم بيه من الممثل المشهور ده اللي اسمه شين، علشان بصراحه كده علم عليه. وتاني يوم خرجت لين مع شين واتفسحوا شويه وقضوا يوم جميل مع بعض. وفي البيت صحيت لين على تليفون شغل وطلبوا منها تيجي الاستوديو حالا يا اما هيشوفوا واحده غيرها. وساعتها قامت لين فورا من مكانها، في دقايق كانت وصلت الاستوديو ودخلت تصور المشهد على طول. ولما حس المخرج انها مش مركزه فضل يزعق فيها وقام مديها اخر فرصه ودخلها مع الممثل في اعلان لكريمات البشره. وفي عز ما كانت لين منسجمه في الاعلان وخلاص هتتهور وصل شين وشدها من ايديها وقال لها انها المساعده بتاعته ومش مسموح لها تشتغل مع اي حد تاني غيره. وده اللي ضايق لين جدا، وقامت هي كمان مزعقه في شين وقالت له انها ما تسمحلوش يتعامل معاها بالشكل ده، غير انها محتاجه للشغل فعلا وحياتها مش زيه كلها رفاهيه. وقامت سايباه وراجعه للتصوير. وبالليل في البيت فضل كل واحد فيهم يبص للتاني من تحت لتحت وشايف ان الطرف التاني هو اللي غلطان. علشان كده كلم شين صديقته ليندا وطلب منها تباشر هي جدول اعماله من النهارده، وقام بعت رساله لين وقال لها تيجي تقابله علشان تسلم الشغل اللي معاها للمساعده الجديده اللي هو عينها. وفي الطريق تعبت لين جدا وفقدت السيطره على نفسها وقامت وقع في الشارع واغمى عليها. ولما فاقت لين لقت شين قدامها وطلب منها تفضل نايمه علشان ترتاح، وقام جايب لها الدواء واداهولها كمان وحاجه اخر دلع الصراحه. وشويه وقامت لين من النوم وساعتها شافت شين نايم في الصاله، فقامت خدت قلم الروج ورسمت له بيه على وشه وهي بتقول له ده عقابك لانك زعقتلي وزعلتني منك كمان. في اللحظه دي فاق شين وقرب لين ناحيته واعتذر لها عن اللي عمله وعرفها انه من النهارده مش هيتدخل في حياتها تاني، لكن ما تبعدش عنه مره تانيه لانه افتقدها جدا. يا سلام على الانسانيه، يا سلام على الحنيه. وطبعا لين كانت طايره من السعاده طير، وبسبب الدلع الزياده اللي دلعه شين للين لقى ان لين موقعه على عقد مزدوج بخصوص الضرايب، وهي مش عارفه انها عملت مصيبه كبيره هتودي شين في داهيه بسببها. ساعتها استدعاها شين وفضل يزعق فيها، خصوصا ان محاميه الشركه قالت لشين انها مش هتقدر تعمل اي حاجه بخصوص الموضوع ده. علشان كده كلم شين ليندا وطلب منها تيجي المكتب فورا وقال لين تسلمها الشغل وترجع على البيت. وطبعا كانت لين حزينه جدا، وفي الطريق قابلت لانج بالصدفه ووقفت اتكلمت معاه. ولما شافهم شين قال عليا وعلى اعدائي وقام محمر عينيه، بس ما خدش اي موقف برضه. بعد كده عرفت لين ان جوري ورا كل اللي حصل ده لانها استغلت هبلها وحطت عقد الضرايب في وسط الورق علشان لين تمضيه من غير ما تلاحظ. وده اللي خلى لين تروح لجوري على طول وفضلت تتحايل عليها انها تخرج شين من الازمه اللي هو فيها، وعدتها انها مش هتشوفه تاني وتبعد عنه اذا كان ده يريحها. في اللحظه دي قالت لها جوري تمام لو كان كده هفكر. ولما رجعت لين على البيت فضلت تعيط لانها كانت شايفه انها السبب في الازمه الكبيره اللي تعرض لها شين، وبدل ما تكون هي المعين ليه وقعته في مشكله بسبب غبائها وعدم تركيزها في شغلها كويس. اما شين فكان على اخره، وكل ما يفتكر منظر لين وهي واقفه مع لانج يتعصب اكتر وكان شايف انها كده خانته. وده اللي خلاه يجيب صديقه ليه في البيت وطلب من لين تلم حاجتها وتمشي، وكان موضح لها انها مش فارقه معاه وسهران وحياته اخر روقان. ولما جت لين علشان تاخد الدبدوب اللي كان جايبه لها شين قام بسرعه وخده منها وقال لها ان الدبدوب ده ما يخصهاش. فخرجت لين من البيت ودموعها في عينيها وقلب شين بيتقطع 100 حته هو كمان بسبب انها بعدت عنه، بس هيعمل ايه بقى؟ وفي الشارع قابلت لين لانج بسبب المصايب وعرض عليها يوصلها لان الوقت اتاخر. ولما رجعت لين على البيت فضلت تشرب عناب لما حالتها بقت كرب على الاخر. والصبح لقت رساله من شين بيقول لها انه هيحل الموضوع ويا ريت تفوت على السوبر ماركت وتجيب له كيسين نودلز علشان نفسه في طبق من ايديها. وده اللي استغربته لين جدا وقالت في نفسها هو الواد ده عبيط ولا شكله كده، هو لسه عامل فيا ايه امبارح؟ وشويه وبيوصل لانج وبيكون جايب اكل ودواء لين علشان عارف انها تعبانه شويه، وفضل جنبها لحد ما اتحسنت. وبعد كده طلب منها تيجي حفله عيد ميلاده الجاي ووافقت لين. وفي يوم عيد ميلاد لانج راحت له لين ومعاها هديه، ولما وصلت كان في مجموعه من المعجبين بتوع لانج وكمان شويه صحافه. ساعتها راح لانج ومسك لين من ايديها قدام الكل وقال لهم انها حبيبته، وطبعا ده اللي ضايق المعجبين وفضلوا يحدفوا لين بالحاجات اللي في ايديهم. فخدها لانج ودخلوا جوه المبنى علشان يحميها منهم. وساعتها قال لها انه بيتمنى
تديله فرصة تانية ويرجعوا لبعض، ووعدها انه مش هيكرر غلطه في الماضي ابدا. لكن لين ما قبلتش اعتذاره وقالت للانج يا ريت يفضلوا اصدقاء افضل، وقامت سابته ومشيت. وبالليل كان شين وحيد قاعد يفتكر كل ذكرياته مع لين وقد ايه وحشته. وشويه ووصلت صديقته اللي كانت جايبه له تورته علشان تحتفل معاه بعيد ميلاده. وعلى الرغم من المفاجاه الحلوه دي الا ان شين كان واضح عليه الحزن، وبرضه مش قادر يفرح من غير ما تكون لين في حياته. انه الحب يا سابق. بعد كده زق لانج واحده على لين وخلاها تمضي على عقد مجهول الهويه، وهي فاكره نفسها بتمضي على سكريبت المشهد اللي هتصوره. وفي وقت التصوير كانت لين بيجمعها مشهد مع لانج اللي طلب من المخرج انهم يغيروا شويه حاجات في المشهد علشان يعجب الجمهور اكتر. ساعتها رفضت لين طلبه، وده اللي خلى لانج يتهجم عليها في التصوير. ومن حظ لين ان شين كان في نفس الاستوديو وشافها، فدخل بسرعه وانقذها من تحت ايد لانج اللي قال له انت واحد زيك متهم في قضيه عقد مزدوج وليك كمان عين تيجي التصوير. فقال له شين طب بص الحركه دي كده، وقام شايل لين هيله هوب وخرج بيها قدام الكل. وطبعا لين كان قلبها الصغير لا يتحمل. ولما وصلوا على البيت قال شين للين ازاي بتتعامل مع لانج وهي عارفه انه بني ادم مش كويس، ولحد امتى هتفضل عبيطه واللي حواليها بيستغلوها. وطبعا لين كانت فاكره شين هيقول لها في كلام هيام وغرام والحركات دي. ولما نقبها طلع على شونه كشرت ولوت بوزها زيها زي اي بنت في الدنيا. لكن شين ابو قلب حنين ما هنش عليه الكلام ده، فراح لبسها الشبشب في رجليها وكمان عمل لها العشاء واكلها في بقها البفتيك. وتاني يوم ورت مساعدة شين ليه فيديو بتثبت ان لين متورطة في اخر مشكلة اتعرضوا ليها، وان الموضوع ما حصلش غصب عنها زي ما كانت لين بتقول. وده اللي خلى المساعدة تحذر شين وتعرفه ان لين قريبة منه لغرض هي بتسعى ليه، ولازم يكون مركز في كل خطوة هي بتاخدها وانها لا بتحبه ولا حاجة. وطبعا ده اللي عصب شين جدا وراح الجيم علشان يخرج طاقة الغضب اللي جواه. في نفس الوقت كانت لين مستنياه على العشاء في المطعم زي ما كانوا متفقين. ولما اتأخر شين قلقت لين وحاولت انها تتواصل معاه لكن معرفتش، وفضلت لين في المطعم لحد ما تعبت ونامت. واخر اليوم جه العامل وطلب منها تمشي لانهم هيقفلوا، لا وكمان دفعها 200 يوان لرسوم الخدمة، والموضوع جه عليها بخسارة وخلاص. ولما خرجت لين من المطعم لقت قدامها شوية رجالة شكلهم كده مش ولا بد، وحاولوا انهم يعتدوا عليها. ساعتها بتعرف لين ان الرجالة دول تبع لانج اللي راح لها وهو مش في وعيه وكان شارب عناب لما ما بقاش شايف قدامه، وقام طلب من لين تسامحه. ولما رفضت قال لها انه اتفق مع جولي وصديقتها وانه ورا العقد المزدوج علشان ينتقم من شين لانها فضلته عليه. ساعتها وصل شين وضربهم وخلص لين من ايديهم، وعرف منها الحقيقة وبانها ملهاش اي علاقة بموضوع العقد المزدوج، وان لانج ورا كل ده بمساعدة صديقتها المقربة. في اللحظة دي حس شين بالذنب واعتذر للين على انه شك في حبها في وقت من الاوقات. ومن بعد الموقف ده وعلاقة لين بشين بقت افضل بشكل كبير، وبقوا كل حاجة يعملوها مع بعض. وده اللي خلى لين تفكر في تأليف كلمات اغنية علشان تمارس هوايتها وتثبت نفسها، ما هي مش هتفضل معتمدة على شين طول عمرها برضه. ولما سمعت لين شين الكلمات اللي ألفتها عجبته جدا وشجعها تطور من نفسها لحد ما تبقى البريمو. وده اللي خلى لين تكرس وقت كبير من يومها في تطوير هواياتها، وكان شين بيساعدها عن طريق انه يغني كلمات الاغاني بتاعتها ويعدلوا فيها للاحسن. ولما سمعت مساعدة شين شغل لين اعجبت بيه جدا، وقالت لشين ان الاغاني دي ممكن ترجعه بقوة للساحة الفنية من جديد. وتاني يوم قالت مساعدة شين لين ان لانج دافع على حملة كبيرة هدفها تشويه صورة شين قدام جمهوره، وعرفتها تبعد شين عن السوشيال ميديا خالص الايام دي. وده اللي خلى لين تروح للانج وتطلب منه يسيبها هي وشين في حالهم. وساعتها لانج قال لها موافق بس بشرط تسافري معايا امريكا وتنسي شين خالص. وبعد ضغط كبير منه على لين وافقت علشان تنقذ شين من تحت ايده ومستقبله ما يتدمرش. ورجعت على البيت وجهزت شنطة هدومها ودموعها في عينيها وهي شايفة ذكرياتها مع شين قدام عينيها، ومضطرة تسيب كل ده علشان حبها. في نفس الوقت كان شين بيحاول يتصل بلين بقاله فترة كبيرة ومش قادر يوصل لها. وشوية ولقى شين رسالة من لين على موبايله مكتوب فيها انها عايزة تنفصل عنه، وده اللي خلى شين يتصل بلين فورا ويقول لها ايه الجنان اللي انت بتقوليه ده. فردت عليه لين وقالت له انها ما عندهاش اي تفسير لكنها مش مبسوطة معاه وحابة يبعدوا عن بعض. وتاني يوم راحت صديقة لين وحاولت تفهم شين ان لين مظلومة وانها ضحت علشانه، لكن شين ما ادهاش فرصة تتكلم وكان رافض اي كلام عن لين. وبعد فترة اتقبض على لانج بعد ما اتكشفت كل المصايب اللي اتورط فيها، لكن لين فضلت هربانة ومحدش قدر يعرف مكانها. وبيمر 6 شهور وبيرجع شين للساحة الفنية من تاني وبيغني الأغنية اللي ألفتها لين. وساعتها قال شين في المؤتمر الصحفي إن الأغنية ألفها أكتر حد بيحبه في حياته وبيتمنى يرجع له من تاني. في اللحظة دي بتدخل لين في وسط الجمهور متخفية
ووقفت تسمع اغنيتها لاول مره وشين بيغنيها. ومن عيون لين قدر شين يعرفها من بين كل الناس، وساعتها جري وراها علشان يقول لها ما تبعدش عنه تاني. لكن لين قالت له ان وجودها في حياته هيعرضه لمشاكل كتيره، وده اللي خلى شين يقول لها انه على الرغم من كل ده الا انه عايزها وما يقدرش يستغنى عنها ابدا، وطلب منها يتجوزها قدام كل الجمهور. وبتوافق لين علشان يبقى كده توته توته وفركش الحدوته.